اليوم غنقدم لكم بسطيلات صغار بالدقيق رطب، دقيق القمح الصلب، خميره ديال الحلويات، معلقه صغيرة سكر، هذا اختياري، معلقه ديال الزيت، قرصة ديال الملحة. كنبقاو نصبو دائما الماء شيئا فشيئا. لما وضعنا الدجاج في الكوكوط كنديرو هاد المنسمات باش كنديرو الملح ديال الفلفل الحار، السكنجبير، كمون ديال التحميره، زيت، وهنا قطع. ناخذ هاد البصل كنديروه في المقله، كنصبو عليها الزيت، دائما الملح حسب الذوق، الشامبينيون هادشي حتى هو كذلك كندير زيت، حتى ورق الغار، الثومه، كمون، التحميره، الفلفل السودانية ديال البزار. كنضيفو هاد الدجاج اللي في راسو ديال الصوجه بالصبر والمعدنوس، وطبعا كناخدو الشعرية، هي الشعرية الصينية، كناخدو الفرماج كنحاولو نقطعوها على 4، ناخدو شوية كنديروها في الوسط، ندخلو الفران، كيجي المنظر ديالهم رائع.